السلام عليكم مواطن. اليوم جبت لك خطة لإنتاج مواطن غبي غير قادر على التفكير. لإنتاج هذا المواطن نحتاج للمقادير الآتية، تبع الوصفة مليح. واحد، نبني إقامة أو chalet à cité بالفرنسية غير موافقة للمعايير الدولية طبعا. اثنان، نكوبي الماء والتريسينتي لمدة 24 ساعة كالآتي. ثلاثة، نستغل أهم حشرات في هذه الحياة، الدبان والناموس. ما فهمش أنا الدبان والناموس هذا. الدبان يجي من 6 تاع الصباح ل 6 تاع عشية، والناموس من 6 تاع عشية ل 6 تاع الصباح بالتناوب. ما فهمتش أنا كيفاه نستغل الحشرتين هاتين. رابعا، نقدم أكثر وجبة فاكهة. ما فهمتش أنا الزعرور، مو مشان شي، مشان صحتكم يا غوالي. الزعرور هذا نوجه تحية للفلاح اللي ينتج الزعرور، يرحم بوك خرجوا لبرا، شوف كاش ما تصدروا الموزمبيق ولا مدغشقر ولا مش عارف. تعبنا مزكر حب لا اله الا الله محمد رسول الله. وبلا ما ننسى اهم شيء، المحلول اكس الذي اصدر فتيات القوة. الحال الزمان في هذا الوقت راه تبدل، ما تقدر تعرف لا راجل لا انثى، زير روحك، لازم المحلول اكس هذيك في التالي. لانتاج بعض الالوان الجديدة، نخلط الوصفة جيدا ثم نضعها في الفرن في درجة تفوق 50 درجة juin juillet août، وهكذا ينتج لنا هذا المواطن غير قادر على التفكير والتفريق بين ونسيت اهم حاجة، وتحيا الجزائر.